السلام عليكم خوتي العزاز، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ هاني كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم جيدة. المهم اليوم اخوت راه اخر الاسبوع، كتكون القضية عيانه، ما كتبقى لا خضرة لا دجاج لا لحم لا حتى كتبقى في الثلاجة. هادي ما كاينش اللي ما عرفهاش، في اخر الاسبوع دائما كتكون القضية مكحطه. المهم اخوت اليوم انا قلت باغا ندير العدس، قلت علاش لا ما نشاركوش معكم نتوما الخوت. المهم ها نتوما قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش اختكم بالضغط على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد، ودعموا اختكم في الله بالتعليقات ديالكم وبالتشجيعات ديالكم الخوت. المهم هنا الخوت انا راه بغيت ندير غير العدس اليوم يعني وخضره، داكشي اللي بقات عندي انا في الثلاجة وهذا هي اللي غادا ندير. هنا الخوت راني نقيت العدس كيف ما شفتوا وراني غسلته. هنا خوت غنديرو في الكوكوط هي باش غادا نبدا نقوم في القوام ديالو وهذا. صافي خوت هنا غادا نخوي هاد العديسات غنديرهم هنا كاملين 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 كاملين، ومن بعد غادا ندير عليه البصله. هنا غير حبه البصله تبارك الله مع كبيرة، والله الا عطاتني البصله تبارك الله. هنا غندير حبه البصله، وهنا عندي 3 الحبات ديال المطيشه حكيتهم، وتمايا عندي هذا القزبر والمعدنوس كنطحنهم وكنديرهم في الفريغو، شفتو قاصحين نضربوا بهم الجمل يموت. وهنا خوت العطريه، الكمون، الابزار، الخرقوم، الملح، التحميره، داك سكينجبير والتصفيره. كاين كلشي كندير منه معلقه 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 معلقه، يعني اصلا نتوما راه عينكم ميزانكم في هادشي هذا، يعني كاين اللي ما كيديرش سميتو. هاد القرعة هزيتها قلت زعما غندير شي شوية زيت العود ساك ساله، درت غير شي شوية كان باقي فيها وغادي نكمل بالزيت سانغو عادي وصافي. اخوت غندير مقياس داك نص كاس الزيت ما كاملش كندير انا ديال الزيت. لا غادي نبقى نحرك فيه مزيان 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 بحال ما هكذا الخوت. شو انا كندور فيه وهو ما باغيش هو ما باغيش يدور ويلي. هنا الخوت الخضرة اللي كانت بقات ليا في الثلاجة انا جبدتها وقطعتها، وغير بطاطا وسميتو غير بطاطا والقرعه. هنا الخوت هنايا راه طاب بشوية كيف ما شفتوا. هنا غادي نرمي هذيك القرعة والبطاطا لحقاش بالزربه كيطيبوا، غنبقى نحرك فيها بحال ما هكا باش يتجانس داكشي معاها، وغنديرو فوق البوطه واحد 10 دقائق بحال ما هكاك صافي، وكنطفي عليه، ما كنخليش اصلا بزاف البوطه تبقى دير. انا اصلا زدت واحد الكاس تاع الماء باش ما يتحرقليش، لحقاش كنخلي داكشي كيطيب وكنمشي لبيتي كنسى، كنبقى شاده التليفون كنسى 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 حتى كنحرق الحاجة بزاف المرات كتوقع لي. اخو صافي غادا نسد البوطه وغادا نرجعها طيب. ايوا صافي الخوت هنايا ها هو العدس ديالنا، ها هو طاب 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 كيف ما شفتوا، جا خطير وحق الله الخوت. شفتوا انا خوت راه ما كنقليه ما حتى شي حاجة، غير كنلحق وكندير العطريه وكندير الماء وكنسد على الحاجة وحق الله العظيم. كتقول لي ماما انت مالك واش سطيتي علاش ما كتقلي الحاجة؟ راه ضروري ما خصك تقلي بالملحه والابزار وشوية الزعفران هي اللي باش خصك ديري هذاك. ونقول لها ماما راه كل واحد وطيابو. صافي اخوت هنايا ها انا كنوريه لكم بالصحة والراحة، وش غنقول لكم بسلامه عليكم، والفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله.